السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن عند أحد أبطال جمعية منتدى درب السلطان، أبطال إخوان شهاب، أخ عمر، أخ إسماعيل، اللهم بارك. اللي اليوم واحد الإنجاز غيكون تاريخي إن شاء الله في السباق ديال السمارة، اللي هو سباق صعب، اللهم بارك، ماشي بالسهل. الى حد الساعة كاين ثلاث حمامات. ربما هذا السباق هذا اللي كان نظمته عصبه ابطال الشاويه بالتنسيق مع التجمع الذهبي، اللي داخل في البرنامج ديال التجمع الذهبي. والحمد لله راه الاخ عمر بصم هو والاخ اسماعيل واحد البصمة اللي هي غادي تكون ان شاء الله غتبقى في التاريخ ان شاء الله في هذا السباق ديال السماره، واستطاعوا انهم يعلنوا بهذه الحميمة هذه كيف ما كتشوف معنا الاخ حمزه. اخ حمزه. هذه هي الحميمة اللي علنوا بها. عطينا ال cachet يا الاخ شهاب، الله يجازيك بخير، ديال عصبه ابطال الشاويه. هو هذا ال cachet. série de bagues، الله يجازيك بخير، série de bagues. 14 247. 247 2020. 2020. كيف ما كتشوف معنا ديال الورقة ديال ال logement اللي الحميمات تجمعوا عند الاخ عبد العزيز واحد ديدان في جمعية سيدي معروف تحت لواء التجمع الذهبي. هذه هي ال série de bagues ديالها 2020 14 247 femelle، الروجات مع الستة، الروجات مع السبعة، مع الثمانية قل ثلث، 47 دقيقة و18 ثانية. غادي نشوفوا العداد. هذا هو العداد الالكتروني، هو هذا 2020 14 247، 18 دقيقة و7 ثواني. الف الف مبروك الابطال. مبروك عليك. شهاب، الاخ اسماعيل. مبروك على الاخوان شهاب. عمر وحميمه، اللهم بارك، راه حميمه ممتازه، اللهم بارك، راه ماشي حميمه في المستوى. حنا تولعنا شفنا الحميمه، الحمد لله. هي الحميمة شوية راه جاية مطيحه من كيف ما كتشوف معنا الاخ حمزه. حميمه تبارك الله راه واكله من اللحم ديالها. حميمه اللهم بارك ممتازه، حنا تولعنا فيها. هذا هو ال cachet، هو هذا. كنهنئوا الابطال اخوان شهاب. مبروك كيتواجد عليهم. معنا احد الاعمدة ديال جمعية منتدى السلطان، الاخ حمزة، احسن convoyeur. مبروك عليك، مبروك عليك، مبروك عليك، مبروك عليك. convoyeur ديالنا. كيتواجد معنا الاخ حمزة، جهة الاخ عمر. شهاب.